Mi nombre es Roberto Aguilar Vicente. Soy estudiante del profesorado en educación preprimaria bilingüe intercultural de la Séptima Corte. En el programa académico de desarrollo profesional docente, PADEP, con sede en San Sebastián H del departamento de Huehuetenango. En este video hablaré sobre las estrategias metodológicas para el desarrollo de las destrezas de aprendizaje en la lengua materna. Tibach al que tumlal acabant con tunchiqnatzan que tal cual toxan tu grado de preprimaria tu de destrezas de aprendizaje. Ajujlu aquí xilén jalqoquiol el tibach calendario maya. Tu calendario maya nhatzknet al que te shinak xilén tugal توكل تاقيل قهوة تلخ تول الكي تتخبين قيخ تتخبين شخو الكي كشي تلقى تتين أتشيب أنتقى الكي تمخبابل شين الكي كتأتني شين تبخوت شلين تونسن توك تشي شين تونسن توك تاتش شين تونسن توك كوخبلاش خل تونسن توك كوخبلان الكوال الكي Entonces, el calendario maya. Entonces, tal cual, tal cual de preprimaria. Tu calendario. Tu calendario maya at win at win tu calendario maya. Al que acá tal cual dir. Al que لو تكبيقيخ كنجيقاك بيقيخ لو تخون قيخ بات وتشيل ديكوال خون إيش تكين أحمق نوخ تيخاش كاوخ أخبو إموش أقبعهل كات كان كامي كيخ عنل توخ تي وين قيخ ما تشيقهلا أكاد أكني تقوال دير تكين يخون أخونوك بيته غليفوس أكاد شكيك نجقوال أكاد كيخ تسان كين يخون غليفو تختويت تلقوال أو تتبيح غليفو لو تختيك والديول أكي يخون تك جخشنتان كتلقوال أكاد جخشنتان كتلقوال ختي أخونوك بيته إنرجية وأخو تيبو mal te tipa jun at jun tipa at kap tipa aga qoshnatsan ki qalu qahniken que números mayas at ndokhlu jun ka oshkach khwe qaq khuq waxshaq elakh lakh jun lakh qabla oshlakh tipa qaqih at Aquí junta cosnatzan at kiach iqelta chuchoch at tajonok bite cargador at kiach at jun abqin de jun ishnahaw shach espe akaqoyol andibach alke tanqib al khal matunitsto aqbal akaqoyol andikh تخلال شلي خشخل alke tokle khal lakatok qamatunit khal tukh بات أكتشيك كده الكوال الكيتش قيخو نحبين لو تصندخلو أدخون قيخ قيلتا الكيخ أكحوقت أما خون سيه الكيخ أكقوش أول تخون أول كشرخيات خلو أكشخشاتان كده الكوال الكيخ أكقوش أول تخون ويك خون أكقوش أول تخون ويك أول خون ويك تشين توخ تخلو توكسان الكيخ أكخوق جمع خوي تسه تخلو نزخ شناتان دقي أخلو أول شنات بل تنبان الكي قنقبل تويتس جوج أخو كتقمان كده الكبال لو تخون كالنداريو مايا أخو خلو تخوناخ توخ قشناش
نخوصوتا تخشناش خا تخشناش نخو نيعناx تيش خناx تخ أخنوك بيده gira hacia la izquierda أتنتملال أكتشخناتسان أتماستملال لوتسقي خنوك بيده energía خاتم جتاكنت خلو جتاكنت قطوخ أخن ما خيول articulaciones أخو articulaciones قينتون شينك أكتشخلا لوتس خون articulaciones لو خون قشيلا كاب أوش كاخ خوي قاق بوق واخ شقبل لخ خون لخ كابلا أوش لخ أكتشخلا كيكوال خاتختم جتاكنت أقيخو مخبابل تنقشملال Aquí junta que van con yo del cual de preprimaria. Ajo que yo le dije Cruz Maya. Te Cruz Maya. Acá chequear en qué cual con Cruz Maya. Con Cruz Maya. Ik sen zakens lo. Acá coach manjan cual con Cruz. Acá chequear on katka. Teken al ka Cruz Maya ato chuinklal. Ajo Cruz Maya atake tkahlo. تهاوما شيق كوكتين يولل دي شيق تتقلب شيق لو دوخ قنقبل دوخ قنقبل أقوى مايا تتقلب لو دوخ شوين خلال شيق تتقلب لو الكيت شلين خلو دوخ شوين خلال خونش خل أخولو تتقلب أخو دوخ شنش أخو كين أن أتشلين خلو تتقلب تاخد بقى كروس اخو كولور سق اخو كاين خون سق اتياخ كاين اخو خلو اتنين تشلين تختشو قلال خون شخل هكذا جخشنا تسان كده قوال لوتخ اخ كروس لو وين كروس خلو اتسوي اتسخ كان اكتسخ اماندا تخون سكويل تخون قوال الكي اكابانتون الكي تقلين أكتر الكي عندك بانتون نياك شخال خونشتا كيبومال خونشتا قلين تايليش تخون أكتن قمجا تخون تالكوال نبون توخ تخشنات بل أكو قمجا خون أكاتش تقبون دير لو تخلو أتخون برنامج نوك بي مايا تكون أكو كوش قصيبا الكي الكي شخاو الكي عبي توليت خون قوال أكتسخبان شون الكي تقوال تنقبل لو تخلو ويخلو 28 de julio del año 1985 وكوشنوانا توخ أخو برنامج مايا تكون أوتسنتال شون لو تخلو أوتسنتال شون الكي إيخ ولا توخ إيخ بيه الكي قيقل دي الكي كارغادور قيقل دي كان Aluchileng. Te coman ahpu achileng. Doch man ab die hash achileng. Ishluchundlu achileng keme. Atlet chileng tailesh te hun kwal agatseltni dir alkia kap antum titsel parlo doch chunklal kwal. Akia hund qoyol dir tu qatal kwal. Akakoyol nkieke nawal akakoyol nkieke nawal titsel pa hun nawal aho talkhil alkehun qeqshachel tu hun khil tu calendario maya akeho nawal khilni ishqe nawal aksanchaqyak anyakwal alkeno qte nawal lutsa hun nawalu خون بالي أكا كنت بنشان تايلاش خون قوال أكا كنت بنشان تاكوال الكي تاكوال شلين الكي تاكوال شلين كخون نوال مش موقع خون شيك لو تساكا خون شيك أكا تاك بخون دير تاكوال تتسأل بحلو تتسأل بخون نوال تتخبين نوال أخون نوال عاد خون كون الغي خاشتم خاش أخون نوال عاد خون قيق شاتشل تيوقي خيل لو تساخون خيلو قاعدخل وراتنا لخ أكلخ أكيد هنا وانتو كون قيتو قيشتو خو يابل
تنقش تخون كامكي تنقون تيلل أكا كنت بنشان قوال قنا قوال اشتيلاش تخون قوال أكا تسألتني دير تتبيت نقوال قوال قا بلا تشيك قوال عوين نقوال خون شيك بلا تشيك قوال حتى تخت ما خون قوال وين نقوال خون قوال بلا كتسألتني قوال خون قوال يا خلو يا ماكير تختوي قوال الكيتك قوال نقوال كم أتكت بنشان قوال خون أقول تيخ تون قوال لو تسجن خون قوال كان وبان تيخ قيت وستي خلال خون شكلو وبان تيخ قيت شفقوه وبحت بنشان قوال توتنصح أوي يشتغب قوال إيش أتنم تملال أكو قيول أنتي خون تملال نوك بيته سيرياسيون الكتشقي أتقي ماتيخ أتقيتشين أكتشقيك إنك قوال أتخون ماتيخ أتخون تشين أتخون تملال خون أقشناتسان ديبخ خون شناتس بلو أقي خونوك بيته espacios de aprendizaje خاتمك قشنات سانجو تقوال تبريماريا خاتمك بنت شناس بالجون قوال نيا اوش ندوكش قيقو تخون تخشنات بل إش نخبت خاقوتس ميمي قدم قشنات سانجو تقوال لو خوننا بلو أكا نجشنات سانجو قوال بنت شناس تخون قوال تخت خاقوال أخونوك بيته أغار بنتون قوال أكا بنتون قوال تخ كوخبل أخونوك بيته كومونيداد أكبانتون قوال شناعت ولا كيت كين قوال أكين باختو أكبانتون قوال خدم قش أخلاقول أخونوك بيته ميركادو أحسن تكن خدم نتنيك قوال تخلا أكبان شناعت بدون قوال تخون كامبو تشقين قوال سجال شناعتال تخون كامبو خون أكبانتون قوال تخول أخونوك بيته كويبا بانتون خوشنات مندا ما تشتين قبل القوال دخول أكتيل قوال تاكين دخول بلعت قلول بلعت خيل الدخول تشيلقة بلعت لباخ بلعت شيك أكتجين خنقا أكتجين تمسخ أتسقي خنق كوخ بلا كبانتون قوال بوسكي أكبانتون قوال تخاقول أكبانشنات بالتشقين قوال بدل تخاقول تخاقسي أكبانتون قوال تخنق بيدي لاغو تخ تقين قوال تاع أكتشوكتين قوال كيل تخلال أتوخ الكيق نختوخ تتيل تتنبت إيش ناس بجو قوال توخو إسكويلا أتخدم قوال تاميك تخشنا تسان قوال لو هنتم ملالكن الكيق تخشنا تسان قوال توخ destreza de aprendizaje de preprimaria أخلوك بيته sistema solar أكتشنا تسان قوال تتين أكتسكني قدير تتين أتوش تتين أتشخاو تتين أتقير تانكين قير الكيماس ما الكيماس تشين تخيلا أتوخ هكذا تان أخبان تخوا أنتكم إكتخوا ما بدلو خاتم تاقي أخي خنشوك بيته بلانيتاس أخون كن نوك بيته سيستما سولار أكتشخنا تان تقوال لو تخلو أكتشخيا كدك قوال أتسان إيخ كن أكيخ ماسما أكيوت يخيل تخشنا تان تقوال لو كن إيش لوته خنت لو تتوش لو كن أتسنخ قا قتشيل تقوال أكتشخما تقوال قد لو تقوات كن لو توش كن أتسنتا قوات لو أتشخال أتى أتخيل أتآ قتشيل تقوال تش سنقيخ أتمنستق أتخنتلو أتخنت ماسشينوك بيت مارت أتخنوك بيت جوبيتر أتخنوك بيت ساتورنو وأكب أقشنا تسان يقوال تخوا أنتلو أكسنت الكنيك والدير الكيق أتوتكاخ أكت الكنيك والدير كن يأخوش قيات نيمخ نشخشيم دير نيمخ نشخشيم تاشينق دير كيخوش تاشينق أت مي نيأخوش قيقات أتمنت قوقل أتلاق بأخذ نحكي قوت ويستوش إيش نحكي قخيل إيش نحكي قتسا إلتيخ تنتنيق مخبابل من بوكتين قي أغلال كيخيل تنسمع دوكتين كيخيل قتال خيل نديك كيخيل ميعانك مشاقيخ تنشرشاتك قوال تنوك كخلان قوال خيخيل تنوك كخلان قوال قتسا تنوك كخلان قوال قاء أكتشخشاتك قوال أتنم تقيخ قاد قشونت إس
nipachtzay atjun atzloga ajunoq bite capa de ozono akanchaqman da igual qad nimt is nguqpata totlaj at nimta ignol tij toch atzaqluwa qoqtin shatzal da igual at nimtum lal qochil da igual qokwena is qokwena qatse qokwena qa akchaqiyak an igual ni ajushqat tonqte tochubach chuqe mas atquqe nimaj manton qe shinaq nqoqtem yoltse nqoqtem yolkhil ni ajushqe ni aqotawel roteq maqbal qin chu taqil chonda